بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. يا راية الهدى متى موعدا للفرج، يا راية الهدى متى موعدا للفرج، يا راية الهدى متى موعدا للفرج. صح يا راية الهدى متى موعدا للفرج، يا راية الهدى متى موعدا للفرج. شوقا نصب لك والدمع يجري، شوقا ما أنا يوما فينا تسري، شوقا نبكي سئمنا طول صبري للقاك، اشتقنا نريد منك بشرى للقاك، اشتقنا نريد منك بشرى للقاك. إن الصدور تغلي حرا ظمآن، ركن الصلاة والزكاة ظمآن، حق لكم مل السبات، عجل لنا مقدم وظهور، فدربنا معدم وضرير، عجل لنا مقدم وظهور، فدربنا معدم وضرير. يا راية الهدى متى، يا راية الهدى متى موعدا للفرج، يا راية الهدى ولك يا راية الهدى متى. شمس شمس طال انتظار من رجاها، شمس تاقت قلوب كي تراها، شمس أمست فما صبح تلاها، أترانا هل يتصل منك لقاء، أترانا نحظى بعذب منك ماء، أنا راك ذل عدا منك تذاق، أنا راك طال النوى طال الفراق، هل من معين للعويل والبكاء، هل من جزوع تائق قد اشتكى، هل من معين للعويل والبكاء، هل من جزوع ذاق إن قد اشتكى. يا راية الهدى متى موعد الفرج، يا راية الهدى متى موعد لل ها، يا راية الهدى متى. شعر أهل البيت الدكتور نافع النائلي، يا مولاي صاحب السماء، واطلب واطلب ثار الحسين يوم طفي، واطلب جرح لنا ما عاد يشفي، لحسين اطلب ضلوعا كسروها اطفال، هامت على وجوهها اطفال، فرت لجل خطبها جارت على سبط طه الناس، صدرا له بالخيول داس، دارت على سبط طه الناس، صدرا له بالخيول داس. يا راية الهدى متى موعدا للفرج، يا راية الهدى متى، يا راية الهدى أرضا أرضا عمت فسادا كل شبري، أرضا أركانها تملى بجوري، أرضا ظلما طغى بالناس يسري، يا محيي دينا بحكم الذاريات، يا محيي شرعا بوحي العاديات، بقيامك عدل يقام في البلاد، بقيامك مصدر يشاء، بقيامك مقسطا يشاع في العباد، أقم بنا مقسطا وعدولا، أقم بنا مقسطا وعدولا، تحيي لنا مذهبا مشلولا، أقم بنا مقسطا وعدولا، تحيي لنا مذهبا مشلولا. يا راية الهدى متى موعدا للفرج، يا راية الهدى متى موعدا للفرج.
ليت الهدى متى شمس يا طريد يا شريك يا غريب يا صاحب الزمان هل من درب يضاو من سناك يا هل من صوت يفيض من صداك يا هل من درب يضاو من سناك يا هل من صوتا يفيض من صداك يا هل من مرسل فلك في مداك مرسل فلك في مداك فننادي عم البلاء والظلام وننادي ساد الفساد والحرام فتقيمه عدلا بسيف ذو الفقار وتقيمه قصا يا عم كل دار يا مهلكا كل عاتم ظالمي وطالبا ما أريق من دمي يا مهلكا كل عاتم ظالمي وطالبا ما أريق من دمي يا راية الهدى متى موعدا للفرج يا راية الهدى متى موعدا يا راية الهدى متى شاعر أهل البيت الدكتور المبدع نافع النائلي هل من درب يضاء من سناك هل من صوتا يفيض من صداك هل من مسال فلك في مداك فننادي عم البلاء والظلام وننادي ساد الفساد والحرام فتقيمه عدلا بسيف ذو الفقار وتقيمه قصاً يعم كل دار يا مهلكا كل عاتم ظالمي وطالبا ما أريق من دمي يا مهلكا كل عاتم ظالمي وطالبا ما أريق من دمي يا راية الهدى متى